السلام عليكم. كل سنة وانتم طيبين ودايما بخير وفي أحسن حال. عملنا مع بعض حلويات رمضانية أو حلويات شرقية مميزة جدا، وشرحنا كل فيديو بتفاصيله وطريقته المبسطة. والنهاردة مكملين لوصفاتنا المتألقة. هنعمل كنافة بطريقة حلوة قوي، سهلة سريعة وشكلها يعجبك جدا. هنعملها بحشوة مميزة، بحشوة القشطة. والله من أجمل وأحلى الطرق اللي ممكن تعمليها. كنافة زي البغاشة، هشة ومقرمشة ودايبة وانت بتاكليها. تابع معايا الفيديو خطوة بخطوة، هقولك على كل تفاصيلها وازاي تسويها بشكل مظبوط وتطلع معاكي بالجمال ده في اللون والشكل والطعم. يا ريت لايك ونسمي الله ونصلي على الرسول ونبدأ على طول. هنبدأ بتجهيز الشربات في الأول علشان يبرد براحته. هنحتاج كوباية ونص من السكر، هنضيف عليهم كوباية ونص من المية وعصير نص ليمونة، وهنرفعه على النار وبنهدي من بداية ما يغلي، وبتحسبيله من بداية الغليان من 8 دقايق ل 10 دقايق مش أكتر من كده. وهقولك على 3 حاجات لو تجنبتيهم استحالة الشربات يسكر منك. أول حاجة ما تقلبيش فيه كتير، تاني حاجة هتسويه على نار هادية، وتالت حاجة ما تسيبهوش على النار وقت طويل زيادة عن اللزوم علشان السوائل اللي فيه كلها تتبخر ويتبقى السكر بس. التلات حاجات دول لو تجنبتيهم استحالة يسكر منك بعد كده. وده قوام الشربات بعد ما برد تماما، هو ده القوام المظبوط ليه. ولتحضير الكريمة هنحتاج لكوبايتين من الحليب، هنضيف عليهم معلقتين كبار ممسوحين من السكر. وما تزوديش في كمية السكر قوي لاننا هنسقي الكنافة بالشربات بعد كده، عايزينها سكرها يكون مظبوط ما تجزعش مننا. هضيف 3 معالق كبار هرميين من النشا، عايزين قوامها يكون تقيل شوية ومتماسك. هنقلبهم مع بعض كويس جدا على البارد، علشان ما ينفعش تحط النشا على الحليب وهو سخن، هتكلكع وهتتكتل منك. وبعد ما اتأكدنا ان السكر والنشا دابوا كويس مع الحليب، هناخدهم ونرفعهم على النار، والنار تكون هادية مع التقليب المستمر لحد ما القوام يربط او يتقل معاكي. وما تشيليش ايديكي من التقليب علشان ما تلسعش من تحت او تكلكع او تعمل كتل معاكي. ولازم تبقبق معاكي بالشكل ده علشان نضمن ان النشا استوت تماما. في الوقت ده هنضيف معلقة صغيرة فانيليا، بتديها ريحة وطعم حلو جدا. ولو حابة تضيفي معلقة من الكريم شانتيه أو تضيفي معلقة من القشطة زي ما تحبي، وده قوام المظبوط ليها. هنسيبها تبرد على جنب ونكمل باقي الخطوات. معايا نص كيلو من الكنافة، تكون كنافة طرح وطازة وكمان طرية. أنا قطعتها بالشكل ده كده علشان تكون جاهزة معايا أثناء التشكيل. قطعتها بطول حوالي 12 سنتي، يعني بطول كف ايدي تقريبا. واهم شيء تغطيها علشان ما تتعرضش الهواء وتنشف منك. باخد خصلة او شريطة من الكنافة واضغط عليها كويس جدا علشان اضمن انها تكون متساوية اما اجي اقلبها. ونحط عليها خصلة تانية يعني بشكل اكس او زائد. وفي النص بنحط شوية من الكريمة، اهم شيء تكون باردة مش سخنة. وهنقفلها على بعضها بالشكل ده. وحاولي تسويها على قد ما تقدري وما تضغطيش عليها جامد علشان الحشوة ما تخرجش منها. وده بيكون شكلها مميز جدا، سهلة وسريعة والشكل في منتهى الجمال. هنعمل مع بعض واحدة كمان. باخد خصلة او شريطة من الكنافة واحط عليها خصلة تانية يعني بشكل اكس او زائد. وفي النص هنحط شوية من الكريمة. ولو حسيتي ان الكريمة تقيلة قوي ومتماسكة، هتقلبيها بالمضرب اليدوي او تضربيها في الخلاط، هتبقى ناعمة وكريمية جدا. انا حطيتها في كيس حلواني علشان تسهل عليا وتكون مظبوطة وما تخرجش من الكنافة بعد كده. حاولي ما تكتريش في الحشو قوي علشان ما تبوظش او تخرج منها اثناء التسوية وتتحرق منك بعد كده. ولو حسيتي ان الكنافة نشفت معاكي شوية اثناء التشكيل، ببخاخة فيها شوية مية وبخي عليها حاجة بسيطة قوي. ما تكتريش في كمية المية علشان الكنافة ما تعجنش وتكون مكتومة بعد كده. بالحركة دي هتطرى معاكي وهتشكليها بكل سهولة. وممكن تنوعي في الحشوة زي ما انت عايزة، ممكن تحشيها مكسرات او تحشيها سوداني مجروش او تسيبيها سادة، في كل حالاتها طعمها مميز جدا. وهنكمل باقي الكمية بنفس الطريقة. هنرصها في صينية مدهونة بالسمنة كويس جدا، وبنرص واحدة جنب التانية بالشكل ده كده. في الوقت ده محضرين كوباية من السمنة، وزنها 250 جرام. أي نوع سمنة عندك، نباتي أو بلدي على حسب المتاح والموجود في البيت. هنوزع السمنة على كل واحدة علشان تاخد لون دهبي مظبوط وتكون هشة
ومقرمشة ودايبة في نفس الوقت. يلا بينا نعرف طريقة التسوية المظبوطة اللي هتفرق في النتيجة بكل تفاصيلها وكل المعلومات عنها. هندخلها على فرن سابق التسخين كويس جدا، وهنولعه على درجة حرارة 200. هنولع من تحت بس، مش هنولع الشواية دلوقتي. وهنحط الصينية على صاج الفرن أو أرضية الفرن في الأول، يعني في أول 10 دقايق لحد ما تسخن والسمنة تبدأ تغلي فيها. وبعد 10 دقايق طلعيها في نص الفرن على الشبكة علشان تاخد تسوية مظبوطة على الهادي. أهم شيء المتابعة المستمرة، وأول ما تاخد لون ذهبي من تحت ولع عليها الشواية علشان تحمر وتاخد لون ذهبي من فوق. وخليكي ملاحظاها لأنها بتاخد لون بسرعة جدا. مدة التسوية من 30 ل 35 دقيقة. وأول ما بتخرجيها من الفرن هنسقيها بالشربات التقيل البارد. سيبيها 10 دقايق وبعدين صفيها من أي شربات زيادة فيها. ما شاء الله التسوية مظبوطة واخدة لون حلو قوي، وريحتها كانت قلب البيت وواصلة كمان للجيران. وللتزيين حطيت عليها حاجة بسيطة قوي من الفستق الكداب، شكلها في منتهى الروعة. شايفين لونها ذهبي مميز جدا، مش واخدة لون من تحت وفوق بس، لا ده كمان متحمرة واخدة لون من جوه في منتهى الروعة. اللهم بارك على الجمال ما شاء الله. وهفتح واحدة وشوف الحشوة فيها خطيرة جدا ومقرمشة ودايبة مش مستحملة. أنا أول مرة أشوف كنافة مفرغة ومنفوخة بالشكل ده. هسيبك بقى تسمع القرمشة والخفية اللي في الكنافة. ما شاء الله، سامعين؟ بصراحة الجمال عدى الكلام، وطعمها خيال، كأنك بتاكل بغاشة من كتر ما هي هشة قوي وبتدوب دوبان. مش قادرة أوصف جمال أكتر من كده. جربيها وسجليها عندك ضمن وصفات رمضان، من أنجح وأسهل الطرق اللي ممكن تجربيها. والله دي مش مبالغة، جربيها وأنا واثقة إنها تعجبك جدا. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. أتمنى تكون الوصفة عجبتك وعرفت كل تفاصيلها وكل المعلومات عنها اللي تخليكي تعمليها في البيت وتكون أوفر وأحلى وأنضف من الجاهزة. أتمنى لو عجبك الفيديو تعملي لايك وتشتركي وتنضم لعيلتنا لو ما كنتيش مشتركة. أوعدك إنك هتستفيدي معانا جدا. أشوفكم على خير في الفيديو اللي جاي. دمتم بخير وصحة وسعادة وحفظ من الرحمن. شكرا لحضراتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.